مرة رأى سيدنا عمر رجلين رفعا صوتهما في المسجد النبوي بعد انتقال النبي صلى الله عليه وسلم، فغضب سيدنا عمر وقال: من أين أنتما؟ فقالا: نحن من الطائف. من أهل الطائف. فقال سيدنا عمر: والله لو كنتما من أهل المدينة لجلدتكما، لأنهما رفعا أصواتهما في حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، حتى بعد انتقاله إلى الرفيق الأعلى حرمته في حياته كحرمته في مماته عليه.